مرحبا، كيفك؟ تمام. أنا اسمي علاء العباسي، بصور على ال social media، وما شاء الله عنك حلوة. حابب صورك إذا ما في أي مشكلة. انا ما بحب التصوير، فيك انه ما تبيني يعني؟ لا لا، بغبش الكاميرا طبعا، كم صورة بس إذا فيني أعرضهم طبعا، ما فيها إحراج، إذا لا خلص بلاها. وما شاء الله عنك يعني بتلبقي للمحتوى. طيب. okay؟ هول لون عيونك؟ ما شاء الله. طيب جاهزة؟ جاهز. كثير حلوة. حابب اخذ صورة للون عيونك. okay، هلا بدنا نعمل الصور العفوية، بدي اياكي تمشي هيك وتطلعي لهونيك. كثير حلوين عن جد، كثير حلوين. على ذوقك؟ ايه، مع انه ما كنت حابة بس كثير حلوين. ما شاء الله عنك، لون عيونك على فكرة كثير حلوين. شو الاسم؟ رؤى. رؤى، تشرفت كثير بمعرفتك، بس ممكن رقم تليفونك لابعث لك الصور؟ ايه اكيد.